ايه رايكم؟ بسم الله والصلاه والسلام على رسول الله. ازيكم عاملين ايه؟ معلش بقى في شويه الحرائق اللي عملناهم في اول الفيديو كده، الخطوط اللي معايا دي كانت اورنج. احنا النهارده جايين نتكلم عن مافيا الخطوط والانترنت في مصر. المافيا دي عباره عن ايه؟ شويه سماسره كده، مش عارف انا بيستلقطوا الخطوط دي منين، مسروقه بقى، جايبينها من حد، جايبينها من شركه زي ما هم بيقولوا، الله اعلم، بيقولوا عليها خطوط شركات. دول هتلاقيهم فين؟ متجمعين في اي جروب بتاع تليجرام كبير زي الجروبات اللي عندنا، جروب فيس، اي حته فيها كباتن، فيها ناس بتستهلك نت كتير، مش عارف ايه، بيدوروا على الناس دي باي طريقه. يجي يقول له انا جايب لك خط لقطه، انت بتجيب النت ده بكام؟ انا اديهولك بنص الثمن، مش عارف ايه، يمين شمال، ولا الخط باسمك ولا اي حاجه، بيجيب لك خط معفن زي اللي انا رميته دلوقتي، ما تعرفلوش، مجهول المصدر، الله اعلم هو جايبينه منين، سارقينه، الله اعلم. فالمهم بيديك نت كام شهر بصراحه، يعني اول شهرين ثلاثه كام شهر كده اشتغل معايا زي الفل، والنت بتاعه قوي والدنيا زي الفل ومية مية. انا ما كنتش متخيل ان اورنج النت بتاعه قوي زي كده، انا على طول بستخدم فودافون. فالمهم بعدها بفتره جبت له ناس وحاجات زي كده، بعد كده يقول لك اصل النت ضعيف، اصل النت قطع، يقطع في اماكن ويشتغل في اماكن. طب ما كان شغال كويس يا جدعان، مره واحده تلاقي الباقه خلصت، يقول لك اصل استهلاك ايه يا عم؟ اخر حاجه بقى اللي خلاني عملت معاهم مشكله، بعد يومين من الشهر، اليوم الثالث في الشهر، يعني هو كان بدأ معايا يوم 15، قعد 15 و16 يوم 17 مفيش نت خالص، قاطع، وحتى المكالمات، وبيديك مش عارف 5000 دقيقه مكالمات ومش عارف ايه لاي حد، وحاجه ايه زيطه زي الفل. بس المشكله كلها فين؟ شويه من النصابين دول يقطعوا عنك النت شويه، يقول لك اصل الباقه مش عارف راحت لحد تاني، واحد صاحبنا قال بعت له رقم ويقول له اصل اتبعت لواحد تاني، في حاجه اسمها اتبعت لواحد تاني؟ هو اي حد جاي في الشارع ممكن تبعت له نت؟ في ايه يا جدعان؟ اتصلنا بالراجل التاني يقول لك لا ما جاليش حاجه. فموضوع مافيا دول هتلاقيهم في كل حته. اللي انا عرفته في الموضوع ده ان هم اتنين سماسره، واحد سمسار كبير ده اللي يجيب الشغل ويجيب الخطوط ويجيب كل حاجه ويوزع الباقات ويعمل كل حاجه، ده الباشا ده زارع لي شعر، قاعد في مدينتي وعايش في الدور، واسمه مصطفى، وده رقم تليفونه لو حد حب يعمل معاه الواجب يعني. السمسار الصغير بقى اللي هو شغال معانا عادي في اوبر وكده، بس هو ايه يعني، بيلقط رزقه في الموضوع ده، بياخد له اي حاجه من الراجل اللي هو مشغله وكده، اسمه احمد، ساكن في عين شمس، وده رقم تليفونه بردك. المهم يعني دول عباره عن سماسره جايبين الخطوط دي منين الله اعلم. انا بس حبيت احذر الناس ما تاخدش خطوط من الناس دي وبعد كده ترجع تزعل. لو خدت خطوط خد، مفيش مشكله، بس في فكره ان انت ما تديهمش فلوس مقدم. لما تديهم فلوس مقدم بتطمعهم وبيقطعوا عنك النت، بيفصلوا عنك النت، يقول لك اصل واحد حد تاني مش عارف ايه. لا، لما تاخد النت اخر الشهر حاسبهم كل نص شهر، بس ما تديهمش فلوس مقدم. فلوس مقدم الناس دي شويه حراميه ونصابين، ولما اجي اكلموا على الكلام ده يقول لك ايه ده، انت بتتهمني في شرفي؟ في شرفك ايه يا عم؟ انا بقول لك انت قاعد في اللباس في حوش العماره، انت في ايه؟ انت مجنون؟ حاجه قله ادب يعني. وموضوع بقى رخم، كل حاجه بقى فيها سرقه وكل حاجه بقى نصب، ويقول لك اصل انا شريف ايه يا عم؟ ده انت سرقت نت شهرين وتقول اصل مش عارف ايه، ولما تيجي تكلموا على النت قل او النت راح منك او الباقه خلصت او الكلام ده كله وانتوا ضيعتوا عليا النت والكلام ده كله، يقول لك ايه ده انا مديها لك باقل سعر، انت عارف بره بكام؟ انا مالي انت جايبه بكام ولا متنيل ب 60000 جنيه منين؟ انا مالي؟ انا القصه كلها انا راجل في شغلي محتاج نت او محتاج مكالمات، فلقيت الخط بتاعك ده الى حد ما مناسب معايا، فانا حاولت ايه اشتغل بيه، بس ما عرفتش. الموضوع كله ان انا طالع احذر الناس عشان خاطر ما حدش يشترك مع الناس دي وبعد كده يرجع يندم، عشان في اصحابنا كتير كانوا مشتركين وحصل معاهم نفس القصه وانسحبوا من الموضوع ده. فانا بحذركم ان دول هتلاقيهم في الجروبات في اي حته، حتى هو عندنا على جروب التليجرام، بس الحمد لله غورناه في داهيه. يعني ايه، ما تعشمش في الناس دي قوي، احنا عارف بنستهلك نت وكده وبنحتاج نت، فما تعشمش في الناس دي عشان الناس دي شويه حراميه، والله اعلم الخطوط دي بتتسحب عشان خاطر مسروقه، او عشان خاطر مثلا النت مش بتاعهم بيجيبوه من حد تاني. الفكره كلها انا مش عارفها بصراحه بتيجي منين ورايحه فين، واللي فاهم في الموضوع ده يفهمنا في الكومنتات. انا بس حبيت احذر الناس، اشتري خط يكون بتاعك، اي حاجه يكون عليها اسمك مفيش مشكله، دي مضمونه وزي الفل. حتى لو حصل لك مشكله مع الشركه مفيش مشكله، بتروح الشركه بتتعامل مع حد معين، لكن الناس دي ناس مجهوله، ناس في الهوا كده، ما تعرفش توصل لحد فيهم، ما بيردوش على الواتس، مش عارف ايه، حاجات من هذا القبيل. هو بس بتلاقيه بينط لك ساعه الفلوس، بعد كده بتلاقيه فص ملح وداب. هي دي الفكره. فانت خليك في الحاجه الاصليه او الحاجه المعتمده، بلاش الناس الحراميه دي او شويه السماسره دول عشان ما يتعبكش. بس انا بس حبيت اقول للناس الكلام ده، عشان في ناس خدت خطوط من الكلام ده حطوه على اوبر وحطوه مش عارف فين وحطوه فين، وفي الاخر الموضوع الخط اتسحب او الخط اتشال او حاجات زي كده. فانت ابعد عن الحاجات المشبوهه دي وخليك في الحاجه النظيفه او الحاجه الاصليه اللي انت ضامنها، وبتتعامل مع شركه معينه او بتعرف تاخد حقك من الشركه او بتروح الشركه او الكلام ده. لكن شغل المجهول ده بلاش، عشان الموضوع ده ممكن يحصل فيه مشكله، حد يكون عامل مصيبه بالخط ده مش عارف ايه. بس انا حبيت انبهكم من القصه دي. واهم حاجه لو عجبك الفيديو اشترك في القناه
وفعل زر الجرس يوصلك مننا كل جديد، وما تنساش الاشتراك في جروب التليجرام، هسيب لك اللينك تحت الفيديو، واي حد عنده اي مشكله يبعتها لنا، واشوفكم الفيديو الجاي ان شاء الله.